بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الملتقى الوطني لأساتذة التربية الإسلامية الهدف منه هو دراسة علمية بيداغوجية فيما يتعلق بمنهاج الجديد لمادة التربية الإسلامية. هذا الملتقى يحضر إليه مجموعة من الأساتذة الباحثين ورؤساء المجالس العلمية التي تنتمي إلى جهة بني ملال الخنيفرة. بطبيعة الحال هذا الملتقى سيخرج بتوصيات مهمة فيما يتعلق بتدريس مادة التربية الإسلامية، وأنا كأستاذ لهذه المادة أحضر لكي أفعل هذا الملتقى وأعطي مجموعة من المقترحات فيما يتعلق بهذا الملتقى، وشكرا.